Salut, chers étudiants. On a vu dans la dernière séance la combustion de quelques matériaux organiques dans l'air. Je vais vous faire un petit résumé. Bon, la combustion consiste d'avoir de dioxygène. C'est-à-dire ثنائي أكسيد الأكسيد ثنائي الأكسجين الرمز ديالو هو O2. إذا لا كومبيسيون هو الاحتراق. إذا بالنسبة للمواد العضوية كاين مواد عضوية نباتية هي فيجيتال، وكاين حيوانية أنيمال، وكاينة ارتيفيسيال صناعية. حنايا حاولنا نشوفو ديال البابي، لا كومبيسيون ديال البابي ديال البلاستيك. إذا الاحتراق ديالهم كيحولوا لينا نفس لي برودوي. عندنا البرودوي الأول هو la production du vapeur d'eau. Donc, l'existence d'atomes, comme vous voyez, atomes d'hydrogène. L'atome d'hydrogène. Ici, il y a une fumée noire, donc l'existence d'atomes de carbone. Il y a un trouble de l'eau de source, donc l'existence de dioxyde de carbone, ce qui mis à la présence de toujours des atomes de carbone. Donc, les matériaux organiques contiennent toujours l'hydrogène et le carbone, plus d'autres atomes comme l'oxygène, l'azote, le chlore, le soufre, etc. Bon, on va passer à la dernière paragraphe, les dangers de combustion des matériaux organiques. La troisième paragraphe, les dangers de la combustion des matériaux organiques. يعني أخطار احتراق المواد العضوية. إذن le premier danger dû à l'effet de serre. L'effet de serre هو خطر الاحتباس الحراري. الاحتباس الحراري. إذن l'augmentation du dioxyde de carbone يعني CO2 dans l'atmosphère entraîne une élévation de température moyenne sur la Terre. نفسر لكم هذه بالعربية. يعني ارتفاع ثاني أكسيد الكربون في الغلاف الجوي يؤدي إلى ارتفاع الحرارة، متوسط الحرارة في الأرض. يعني متوسط الحرارة في الأرض كترتفع. ce qui provoque. إذا provoque أول حاجة الموديفيكاسيون دي كليما، يعني تغير في حالة الطقس. ثاني حاجة l'augmentation du niveau de la mer، يعني augmentation يعني ارتفاع بالنسبة للمستوى ديال البحر. إذا هذه بالنسبة للبخوميي دونجي، إذا لي فو دو سير. بالنسبة للدوزيام دونجي، الدوزيام دونجي dû à une mauvaise combustion. الموفيز كومبيسيون بعد كيكون عندنا لانسيفيزونس دو ديوكسيجين، يعني كيكون الثنائي أكسجين كيكون قليل. بعد كيكون قليل إذا كتكون عندنا الكومبيسيون انكومبليت، احتراق غير كامل. وبعد كيكون عندنا احتراق غير كامل، اش كيكون عندنا هنا هاد لي اون كوم برودوي. كيكون عندنا بطبيعة الحال الديوكسيد دو كربون، ثنائي أكسيد الكربون، كيكون دولو، هذه في الاحتراق الكامل. ولكن بعد كيكون غير كامل كيكون عاوتاني عندنا لي كربون اي مونوكسيد دو كربون، أحادي أكسيد الكربون. هادو هما اللي كيكونوا احتراق الغير الكامل، يعني كومبيسيون انكومبليت. وبالتالي بالنسبة للكربون هاهي نشوفو البارتيكول دو كربون بروفوك تروبل ريسبيراتوار، يعني هذاك التروبل اضطراب في التنفس. بالنسبة للمونوكسيد دو كربون يعني CO، هذه بالنسبة للكربون ده CO empêche le transport de dioxygène aux organes vitaux cœur et cerveau. يعني اش كيدير لنا هذا المونوكسيد دو كربون؟ ما كيخليش هذاك الثاني أكسجين يمشي
الأعضاء العضوية كاين القلب والدماغ. إذا هادوما الخطر الأول، الخطر الثاني، وغنشوفو الخطر الثالث. Pour le troisième danger, il se réduit à la composition chimique. c'est-à-dire التركيب الكيميائي، يعني الخطر اللي كيكون من التركيب الكيميائي. On sait que la combustion des matériaux organiques libère des gaz toxiques. إذا غنحاول نشوفو كيلك matériaux organiques اللي كيديرو لنا كيغوجيتي لنا هاد لي غاز توكسيك. إذا غنبداو بأول matériau organique سي PVC. PVC بوليفينيل كلورير، هو من نوع من البلاستيك. كلورير اش كيعطينا هاد il dégage des gaz comme le chlorure d'hydrogène HCl. C'est un gaz toxique, سام، irritant، مهيج، attaque les poumons، كيصيب لينا الرئتين. هذا بالنسبة للوم، هادشي بالنسبة للوم. وبالنسبة للبيئة l'environnement، هادي بالنسبة للبيئة. l'environnement il est responsable du pluie acide. كنقولوا الأمطار الحمضية، كتسمى الأمطار الحمضية. إذا هادي بالنسبة للPVC. إذا هنا وجود الكلور، إذا PVC فيه الكربون والهيدروجين وفيه حتى الكلور، إذا وجود الكلور. بالنسبة للبولي إيريثين النيلون، إذا لا كومبيسيون ديال هاد الكومبوزي كيعطينا لاسيد سيانيدريك HCN. C'est un acide HCN. C'est un acide toxique يعني سام ومغتال. إذا وجود بالنسبة للاحتراق ديال هاد المواد ديال النيلون، يعني كيعطينا يعني كيورينا أنه وجود هيدروجين دي كربون أوسي دو لاتوم دازوت، إذا N. بالنسبة للبوليستير، البوليستير هذا الكومبيسيون ديالو كيعطينا ديوكسيد السوفر، هو هذا SO2. مهيج إيغيتون، أتاك لي بومون أوسي. إذا المواد هذوك لي زاتوم اللي كاينين في البوليستير من بالإضافة إلى الكربون والهيدروجين كاين لو سوفر، لاتوم دي سوفر. إذا بالنسبة بوغ ليميتي سي دونجي، باش ما يكونش عندنا هاد الأخطار اللي شفنا، كنديرو لو ريسيكلاج ديال سيغتان ماتيريو باش يليميتو لينا لو ريجي دو CO2 يزيكونوميزي دو لينيرجي. إذا اش كنديرو هنا لو ريسيكلاج كتسمى إعادة التدوير. إذا هادوك المواد العضوية اللي عندنا بحال البلاستيك شي نعاودو نصنعوهم. إذا اللي ما فهمش شي حاجة يحاول يحطها في لي كومونتير وغادي نوضح ليه. وإلى حصة قادمة غنحاول نديرو فيها الدرس بعض التمارين.